عندي قهوه، عندي قهوه. قهوه، مزيان، قهوة ديالك؟ ديالي، الحمد لله. عندك تنزلني فيها الشيشه. ايما كتشوفني دابا؟ سلام. سلام. حطيت التليفون. يا ربي تيسر الامور. كي دايرة؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، كي داير انت؟ هذاك ذهب؟ اه سي الفقيه، ذهب شاريه برزقي. تبارك الله، الصلاة على النبي. الله يكبر بك السي الفقيه. يعني تبارك الله، كله ذهب، داكشي كله، حتى المكانه. فيرساتشي. ها؟ فيرساتشي. اسكت السي الفقيه، دوك يتلقاو ليا غدا. شحال دايره؟ ولا حشومه معانا الناس، لا داكشي ما نقولش. عام بعيد. تبارك الله. كي داير السي الفقيه؟ كتقتلني بالضحك. الله يحفظك اختي، الله يحفظك، راك منورة تبارك الله. الله يحفظك ليا، الله يكبر. ما كاين الفلتر؟ ها لا، ها ها ها. هاكا قول. اسمك الله؟ خديجه. خديجه، باغا تزوج ان شاء الله، ياك؟ الا شي ولد الناس وراجل. هاكاك. قولي لي شحال في عمرك؟ 37. 37. فين ساكنة خديجه؟ فرنسا، مطلقه، عندي جوج وليدات. تبارك الله، تي فايته مكحله. ايوا هي الحاجة السي الفقيه، راه ولينا حنا مرجلين بارك. وراه كتلقاي راسك انت مرجله. وصوتك بحال الحاجي بنيت. ايوا ولا الخدمه. فاش كدير؟ لا ماشي، عندي قهوه. ما كتغنيش؟ لا ولا قال لي الغنى فيا عندك السي الفقيه، فيا لازم. تجي معاك هذيك ديال يا حاجتي فكريني جابوك جابوني. هادو كينزلونا. خديجه، 37 عام في فرنسا، اش كديري في الحياه؟ قلتي خدامه فاش؟ عندي قهوه، عندي قهوه. قهوه، مزيان، قهوة ديالك؟ ديالي الحمد لله. عندك تنزلني فيها الشيشه. دبري راسك حياتك. والله ما تنكمي قسما بالله. علاش غنزلك؟ واش درتي لينا شي حاجه؟ ياك ما لا. درتي؟ ما تنقربش ليه، شو كي انا déjà راه وجهي كي البطاطا، في تزيدني. واش القهوة انا ديال الشيشة بانيها لي انا وصداري؟ دبري راسك، هذيك حياتك هذيك. القهوة ديال الشيشة كبيرة هذه؟ اه كبيره. فرنسا نيت؟ فرنسا. مزيان مزيان. و انت جوج وليدات ساكنين معاك؟ اييه. مزيان. هو هذيك القضية ديال ما عمري ما كميتها لي، ما نطرقش معاك فيها. إيوا، فيا لازم. هذيك اشاعه، خليها نسجل. اجي نقول لك، ربي يحسن مني ومنك، ياك؟ زيد، حنا نبداو نجبدو في ربي، يلا زيد. واحدة غتحلف على الكذوب، صافي دير هي السيدة مشات فيها. والله الثقه، هضري معايا بلا كذوب. ايوا راني حلفت لك، فيا لازم. دابا ملي كنتكا انا كنولي هكا، والصباح ملي كنفيق كنتخنق تاني. هاكاك. اشنو اللي جاب لك لازم؟ ملي كنت في المغرب السي الفقيه. ياك، الله يشافيك. امين يا ربي. دير الفونطولين؟ اه، تندير سيريتك هذيك ال violette المجاهدة كاع. راه باينة من هضرتك مخنوقه. وراه حيت قبيلة درت جافيل، درت ال ménage، ها انت باقي هنا ها، وبحال شميت وغسلت الجليج وداكشي. اختي ضربي لك شي رشه ديال، جبتي لي الضيقه ثاني. ضربي لك شي رشه والله. لا لا، درتها راه بوقتها. هاكا. non، يلاه درتها. واخا. خديجه، 37 عام في فرنسا، عندها قهوة ديال الشيشة في فرنسا، عندها جوج وليدات، مزوجه مطلقه. شحال بقيتي مزوجه؟ 13 عام. تبارك الله، وصبرتي يا؟ علاش؟ حيت دابا اليوم ولاو كيتزوجوا عام ويطلقوا. ها ودي الفقيه. 13 عام تبارك الله، راه عمر. ايوا راني دكاليه. تبارك الله، صافي ديك الدكاليه، حيد عليا المزاح. الناس ديال الكرم والخير والجو هاد الله السيده. يكبر بك، الله الا داك الشيء اللي كاين. هاد السيدة تدخل عندها لدارها، ما اش نقول لك، تخلي ما تحط. دابا كنتي دابا حنا ثلاثة كنوريك الثلاجه، انا الدلاحه كنضربها بوحدي. اويلي يا ربي السلامه. اي والله القسم، انا كيلو لحم وعيني ما تسدش. اويلي. اقسم بالله انا نموت على عيني قدوك. كيلو لحم ما يقدكش؟ والله ندير انا ولادي عين جوج، ندير كيلو لحم ويبقى موسوس ليا راسي واش قاد ولا لا. المهم غادي تصيفطك سورسي ديك الساعات. لا سي الفقيه، اللي جات في خاطري كنديرها. وبرزقك تاتيا، ما الله يسخر لك ما. امين، الله يحفظك. كيعزز عليك الغنمي، ياك؟ لا، ما تناكلوش. البقري؟ آه، ال veau. ال veau هو ال veau، هو البكري. لا، هو ولد البقره، ولد الثور. اه، ولد البقره، هكاك مزيان. الله ينفعك اختي، الله ينفعك. الله يكبر بك. الله يزيدك. يا ربي امين. واخا، قولي لي اش البليه؟ ما بليه حتى بليه؟ لا، الحمد لله. zéro بليه. على كرشي. الحمد لله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ونكذب عليك؟ كنصلي ونقطع. تصلي وتقطعي؟ اييه. اللحم ما تقطعيش؟ لا، ويلي. واخا، لا ماشي مشكل. شحال في العمر ديال هاد السيد اللي كتقلبي عليه باغي؟ يكون ما بين 37 و 45، ما يفوتهاش. ما بين 37 و 45، ما فيها ما نعاود نربيها انا، يجيني مستيكي مقاد مربي مع ربي. اه، شي واحد يكون خاطر، ثقيل، رزين، قاد. ويكون فحال عليا، انا مرا فحله. ايوا الصراحة انتيا ما بقاتش في هادي، يكون عا راجل فحال. وانتيا راه شوف، راه ما نفرقش بينك وبين نصيري. لا والو، هي 280 الفقيه. عن نصيري صافي. صافي، ما تعرفني واش غاده ولا جايه. وانت خاصك شي واحد يكون الحمد لله 37 عام، ما بين 37 والمواصفات ديال كيفاش باغا؟ يكون بحالي، يكون زين. يكون زين من اي ناحيه؟ المهم يكون راجل، هذه هي اول حاجه. راجل، هذيك الا ما كانش راجل العام ما يدورش. زين. ويكون زين، الله جميل يحب الجمال. يكون زوين. ويكون نقي، كل شيء عنقه. بلاتي، واحد قال لك.